فبدأ يستورد عن طريق وسطاء بسيطين من مثلا من لبنان، يكونون هم في هذاك الوقت لهم علاقات في أمريكا أو علاقات في دول الخليج. معناه هو وصل لهم، طلع هو ما بعد سافر لهم، لكن استعان في مين؟ في بعض الموظفين البسيطين اللي كانوا يعملون في أرامكو عشان عندهم اللغة الإنجليزية، فاستقطبهم معه عشان يساعدونه في المهام هذه. بدأ فعلا في التواصل معهم، وبدأوا في ذاك الوقت يحضرون عدد بسيط جدا لا يذكر، اللي هي كانت سيارات فورد ذاك الوقت. بدأت معه يعني من فضل الله، استشعر أن السوق يعني يتطلب، والدولة كانت في بدايات البدايات، يعني خلينا نقول هذا الكلام في يعني الأربعينات الخمسينات تقريبا، الخمسينات خلينا نقول. يعني أول وكالة قبل الجنرال موتورز فورد، بس هي ما كانت وكالة في ذاك الوقت، كانت يعني هو موزع مجتهد يشتري من الوكلاء اللي موجودين في المنطقة ويبيعها في الرياض أو في جدة كمان في ذاك الوقت عشان يخدم الحجاج كمان. بعد ما بدأ يكبر في هذا الموضوع، لاحظوا أنهم بدأ يكون فريق عمل بسيط. اللي حضر مثلا من أرامكو طلب منه، يعني وجد أن اللغة الإنجليزية هي أساس، طلب منه يحضر موظفين آخرين معه عشان يدعمونهم في العمل. بدأوا يتكونون، ما زال الفريق العمل بسيط جدا. طبعا ما كان في هذاك الوقت حاجة اسمها خدمات ما بعد البيع أو صيانة إلى آخره، ما في هذه الأمور. والسواقين في هذا الوقت كانوا محدودين، السواق اللي موجود هو يعني كان جوهر نادر في ذاك الوقت. فكانوا يستقطبونهم عشان يساعدون السواق الجديد في التعليم. طبعا بعدها استمرت الأمور على ما هي، إلى أن في يوم من الأيام كان في مناقصة حكومية للدولة لأحد جهات الدولة. نعم. فكانت عدد كبير من السيارات، تطلب أنهم الوالد الله يرحمه والعم قرروا أنهم يدخلون في هذه المناقصة بالرغم من ضعف الموارد اللي موجودة عندهم. فحاولوا أنهم يتواصلون مع الشركة إلى آخره، يكونون هم، كان في وكيل في وكيل لفورد في هذيك الحقبة موجود في السعودية. هم كانوا يبيعوا الفورد، يعني يشترون من الوكلاء اللي يشترون من الوكلاء، نعم، ويبيعون، أو بعض الأحيان قد يشترون من الوكيل اللي كان موجود. فدخلوا على هذه المناقصة، فبعدين لما تقدموا على المناقصة هذه ربحوها. كم سيارة كانت؟ كانت في حدود 2000 سيارة. طبعا في هذاك الوقت كانت يعني الرقم مهول جدا طبعا، لدرجة أن شركة فورد في هذاك الوقت لما هم أبلغوهم أنهم كسبوا أو فازوا في المناقصة، قالوا لا، الموضوع هنا يحتاج أننا حنا نتواصل معكم. وتواصلوا معهم من خلال السفر، كان لأمريكا صعب جدا في ذاك الوقت، من خلال ناس في مكتب لهم في بيروت ومكتب في البحرين وفي الكويت. حضروا للتفاهم معهم في خصوص الوكالة. ما كانت في شروط في هذاك الزمان ولا يعني شروطهم أساسية وبسيطة، يعني تهيئة محل البيع. يعني لما نقول ورشة، إيش الورشة؟ كانت يعني محل يمكن يبيع، يعني يكفي سيارة أو سيارتين فقط يعني. وفعلا بحمد الله تم التوقيع مع وكالة فورد في هذاك الوقت، أصبحنا وكلاء لشركة فورد العالمية. في الرياض ولا في المملكة؟ في المملكة كلها. والوكيل السابق موجود، الوكيل السابق موجود، إلى أن وصلت إلى عام 67 ميلادي. عام 67 ميلادي حصلت مقاطعة الدول العربية لإسرائيل، وفورد من الشركات اللي تم مقاطعتها.